في الفيديو ده هقول لكم على افضل طريقتين هتقدروا تطلعوا بيها اي بقعه صدى موجوده في اي ملابس عندكم، سواء كان الصدى ده من المنشر او من المشابك بتاعه الغسيل او الملابس ذات نفسها فيها كباسين او فيها اي حاجه معدن فبتعمل صدى على الملابس. وبما ان معروف بقى الصدى ما بتطلعش بطريقه الغسيل العاديه او بالمنظفات العاديه، فعشان كده جايب لك حل سحري هيضيع معاك اي بقعه صدى موجود في اي لبس عندك بكل سهوله. كل اللي عليك تصلي على النبي وتكمل معايا الفيديو للاخر. لو بقعة الصدى صغيرة بالشكل ده، وده بيكون نتيجة القطع المعدن اللي موجودة في المشابك الخشب. الموضوع سهل جدا، بنجيب كوباية بنحط فيها معلقة ملح وبنعصر عليها نص ليمونة أو ليمونة، بنقلبهم في بعض كويس وبناخد ونحط مكان بقعة الصدى بالظبط. يا بنفرك القماش في بعضه يا إما بصباعنا كده وبندعك بيه القماش بالراحة، بنلاقي البقعة بتختفي في ساعتها. وبعد كده بنشطفها عادي تحت المية وبننشرها. طب لو بقعة الصدى بقى كبيرة وبالتركيز اللي انتوا شايفينه ده، ساعات الملح والليمون ما بيكونش حل عملي مع البقعة اللي بتكون بالشكل ده كده. فعشان كده بقى بنلجأ للحل التاني. بنجيب قطعة الملابس اللي عليها الصدى بنحطها بالشكل ده، وبنجيب كوباية ربعها مية، وبنجيب فلاش بتاع منظف الأرضيات، وده بيتباع عند أي محل منظفات عادي جدا. وبنجيب كوباية وبنحط قد نسبة المية بالظبط فلاش، يعني لو الكوباية ربعها مية بنحط الربع التاني فلاش. بعد كده بنجيب أي فرشة أسنان عندنا قديمة وبنقلب بقى المية والفلاش دي بنقلبهم كويس خالص في بعض. وطبعا الأفضل قبل ما بنحطهم على القماش مباشر بنجرب الأول في أي حتة في القماش كده، في تانية في أي حتة من الدراية، بنشوف هيغير الألوان ولا لأ، لأن في ملابس بتكون الألوان بتاعتها ضعيفة وساعات ممكن الفلاش يأثر فيها. بعد كده بناخد بقى من الكوباية فرشة الأسنان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبنبدأ إن احنا نحط على مكان بقع الصدى بالظبط. هتلاقوا في لحظتها بقعة الصدى بتبدأ تختفي. طبعا في بعض محلات المنظفات بيكون عندها مزيل صدى جاهز، بس ده مش بتلاقوه في كل المحلات، بيبقى قليل جدا لما بتلاقي محل عنده مزيل صدى. واي مزيل صدى بقى موجود في السوق سواء كان للملابس او للمعادن، فالمادة الأساسية اللي بتخش في تركيب مزيل الصدى هي مادة الأوكزاليك، والمادة دي طبعا بتكون موجودة في الفلاش بتاع الأرضيات. عشان كده قلت لكم الفلاش، عشان ده أسهل حاجة وأكتر حاجة موجودة عند أي حد بتاع منظفات. الحاجة التانية بقى اللي الناس ما بتاخدش بالها منها إن هي ما بتعرفش تفرق ما بين البقع الصفراء، سواء كانت البقعة ديت جاية من ركنة، أو سواء كانت البقعة ديت صفار مثلا بقعة قديمة فاتسابت فترة فاصفرت، أو ما بين بقع الصدى. البقعة الصفراء بتبقى عبارة عن بقعة مدورة، أما بقع الصدى زي ما انتوا شايفينها كده بتكون في هيئة خطوط أو نقط وبيكون حواليها تشبيح أصفر. طبعا طريقة تنظيف بقع الصدى ما بتنفعش البقع الصفراء، ولا طريقة تنظيف البقع الصفراء بتنفع لبقع الصدى. كل حاجة بتبقى لها تركيبة معينة. طبعا زي ما انتوا شايفين اهوت البقعة بدأت تختفي، والبقعة دي زي ما قلت لكم لو بقعة خفيفة هتبقى سهل جدا انها تطلع سواء كانت بالملح والليمون او الفلاش، انما لو بقعة تقيلة بالشكل ده فبتاخد وقت شوية لحد ما بتطلع. بنعيد عليها مرة واتنين وتلاتة لحد ما بنلاقي البقعة طلعت معانا خالص. وطبعا بعد ما بنخلص بقى وننضف بقعة الصدى بناخد قطعة الملابس ديت نشطفها تحت المية الأول قبل ما بنحطها في الغسالة أو قبل ما بنغسلها لوحدها، وده عشان مفيش حاجة تأثر على ألوانها أو تأثر على الخامة بتاعة الملابس. ده شكل القميص اهوت بعد ما خلص. يا ريت بقى نعمل لايك وشير للفيديو ده عشان يوصل لأكتر عدد من الناس تقدر تستفاد وناخد ثواب سوا.